خبرات تخاتاتلتي ساتلايت تلفزيون إريسات ساتلايت تلفزيون إريسات أبزل لكم مو سلام وصلنا يكون لكم إننا تمنيت ناي فريكونسي مكيار جراس نزلا بزي السعب حدش مسمرنا أب ساتلايت كتكتاتلونا بأخبروت نعدم إي شمونتي WB same position شوعات تزبار شمونتي ويست فريكونسي 10 ميجا هرتز بولاريتي هوريزونتال ترانسبوندر نمبر FEM 9 DVB-S سيمبول ريت 25 بادو FEC شوعات تزبار شمونتي بسلام متو بلصقنا عشكرنا يوقع حيلتات يكبل بريزيدنت إسياس أفورقي قليصو قيح بحري أورمما فلقاباين إن العالي واناوي كونتات إثيوبياون قليصو قبل المنقست إرترا قلوع زخون شرحي يفحس مهلاوون حبيرو بمغنيات مبل 34 عامت الناس إنت إرترا أب ستاديو ماسمراز تقبرت انبل بنفرت ناس تعجبه والتهدراوي مرئيت ناي موزيكان درامان مدرخ لعلوت حالفت منقست إرتران أززت سراويت استساتفو خوينو أبز خبر بعال بريزيدنت إسياس أبز اسمعو مدره بزعبا إثيوبيان بلصقنان أمريكان سودان سفيح تنتاني هيبو نسو هلو كونتات زوبانا نرئيلو منتصر ناي متحق غاز مدققاف سلامن رقاتن نزلو قوامي حدنت علاما خخون بمقبار يكبلن كلو نهلو كونتات السودان أملكيتو دما زتفلاليو حيلتات نتوخينات انامولو كاوشتي عصبات النقطرو ناي سودان مساقاقر اوان نابكوينات كم زمرح سلازقبروو حزب سودان حسم ناي تشقر يوردو خمزلو حبيرو النسو بتوساخي بزعبا هلو كونتات إرتران إثيوبيان كقلت انكالو تاريخنا 8 عامتات بملعال 8 عامتات لعلي سلسة ولدوتات أمريكا إثيوبيا ناي مبراق أفريقيا وكيلنا زبل قوقيات تحساسبا استخدتلو حالفتو واشنطن زسعب وقلولاون عنوة أب مزقب سفير اللو إلو بسنكي شرحتات روسيان أمريكان ولدوتات إثيوبيا هاقر ناي مهنات عجلون باخينو بمبال كرمشو عتا عامتات دما ناي بهير فيدراليزم لحل زسعب وقلولاو متعرراين ريفورمن متيو أب استبهللو اوان لك عبل حزب إثيوبيا كمستفتر سمعيد أب حزب إرتران كان أوت قربا بتهاجرات استفتر تسفا زخري كربايون بمبال إزينا حزبتات تسفا زسنبرهم حيلتات وصاقن كقسنوهم زي كقالو حبيرو نبلصقنا دما عشكرنا يوقع حيلتات كبل زليفو قدم قرب عامتات تراي بلصقنا بزبحال عشكر أبلع لحزب إثيوبيا أو جمو زلو خناتات ناي ጭንቀቶም مرأيايو إذا دما بزتفلاليو خرناع فلقاباي أفدق بحري نحزب أورمو زي وكل كلسا حساب أورمما حنقريتي السميناويانن كوشاويانن نحزب مريت العفار كمت صوت بايتا خطقملو زي بلو فخران زي قبرو لبلان يلن نزيد ما بحد أنفترح زي كونه بزتفلالي خرناعات تفتيرون زلو وقع واجواتان فخران مرخبي بوزحان اللو نعنوات والتهدراوي أطوار تكنولوجين مرخبي بوزحان زوات دولارات دما مودادرتي يبلون حاسوت منزحن حقين مدفانن الانقرحنتن نمولع تدالي زلو نايسنا أمرو كينات دما كالق فلت زلو حقي إلو قبل الحزب المنقستن إرترا متخطواتي إلا مهلاو بمحبار أبز أوان أبوشت إثيوبيا زقات مزلو تقاومتاتون العلو قبل الحزب المنقستن إرترا زئلا مزلو قلعن صورن تسابقوتاتون زي فلت أيلن نايزي مدمدم تدما أنا تتجميرو زنبرة تسفان باقن نببنان حزب إثيوبيا مرجو على اليو تقاومتاتو كحيل إرألو منقس إرترا نحزب إثيوبيا بزقبرو دقاف أي تعسنيو حجي تنقل تفحصو زلخم ناي قدام حيلتات يأداوكم تلقى أختب التقنا دما يأقاركم أكبو إلو نترامبن أمريكان العلوز مدرة بريزيدنت إسياس علامانا كمتي أبو زبلوو بعراينا بزبل يبل عرفت راح أصنع خوينو وشتاوي قدينا أصنعنا خنقص لنا إلو إذا خمزيلون كله منقست أمريكا أبصباح نسرعات 4 كيلو كبيد متنقغتها ذهب اللعلت
ንምምሕዳር ኣሜሪካ ብምንቃፍ ንዝልለ ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ካብ ጻዕዳ ገዛ ኣዘራራቢ መልእኽቲ በፂሕዎ ኣሜሪካ መበል 34 ዓመት በዓል ናጽነት ኤርትራ ኣመልኪታ ናብ ኣስመራ ዝለኣኸቶ መልእኽቲ ምስ ኤርትራ ዘለዋ ርክብ ከተመሓይሽ ከም እትደሊ ገሊጻ መንግስቲ ትራምፕ እዚ ዝገለጸሉ ኣብ ጽባሕ ብዛዕባ ጉዳይ ኢትዮጵያ ተሪር መጠንቀቕታ ዘመሓላለፈሉ ዕለት እዩ ኤርትራ መበል 34 ዓመት ናጽነታ ኣብ እተኸብረሉ እዋን ካብ ዝተፈላለዩ ሃገራትን መንግስታትን ናይ ዮሃና መልእኽቲ ክትቅበል እኳ እንተቐነየት ድሌት ገለ ሃገራት ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ብዘለዎን ተገዳስነት ዝተላዕለ ዞባዊ ምትሕብባር ዘንጸባርቕ እዩ ኣሜሪካ ብመንገዲ ሚኒስተር ወፃኢ ጉዳያት ማርኮ ሩቢዮ ኣቢላ ንህዝብን መንግስትን ኤርትራ ኣብ ዝለኣኸቶ ናይ ዮሃና መልእኽቲ ዞባዊ ምትሕብባር ክትገብር ከም እትደሊ ብምግላጽ ኣሜሪካ ኣብ ዞባዊ ሓባራዊ ረብሓታት ክትተሓጋገዝ ከም እትደሊ ሓቢራ ኣብ መላእ ዓለም ንዘለዉ ኤርትራውያን ናይ ዮሃና መልእኽቲ ዝለኣኸት ኣሜሪካ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ሰላምን ርግኣትን ንምስፋን ምስ ኤርትራ ዘለኒ ናይ ምትሕብባር ድሌት እገልጽ ብምባል ኣብ ዝቕጽል ዓመታት ምስ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ዘለዋ ምትሕብባር ከተደላድል ከም ዝወሰነት እውን ገሊጻ ርክብ ኣሜሪካን ኤርትራን ኣዝዩ ሸሓካር ኮይኑ ድሕሪ ምጽናሕ ንኻልኣይ ግዜ ምምሕዳር ትራምፕ ናብ ጻዕዳ ገዛ ድሕሪ ምእታው ክመሓየሽ ከም ዝኽእል ይንገር ትራምፕ ንጆ ባይደን ብምርጫ ድሕሪ ምስዓሩ ፕረዚደንት ሃገር ኤርትራ ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ፍሉይ ናይ ዮሃና መልእኽቲ ከም ዝለኣኸ ይዝከር ንሱ ኣብቲ ናይ ፕረዚደንት ኣሜሪካ ዝለኣኾ መልእኽቲ ዝምድና ኣሜሪካን ኤርትራን ንምምሕያሽ ዘለዎ ድሌት ገሊጹ ነይሩ ይኹን እምበር ኣብ ዝሓለፈ ናይ ትራምፕ ናይ ስልጣን ኣዋርሕ ርክብ ክልቲአን ሃገራት ዝገበሮ ምምሕያሽ የለን